السلام عليكم. طبق اليوم هي مقبله او زعلوك او تكتوكه، المهم الاسم اللي بغيتو تعطيوه ليها. شاط لك خضيره، اجي نقول لك شنو غادي توجدي بها. عندي هنا بصيله، فلفله خضراء، فلفله حمراء، دنجال مقطع، مطيشه مقطعه، قرعه مقطعه، شي جوج دروس ديال الثومه، قزبور ومعدنوس. بالنسبة للعطريه عندي معلقه صغيرة ديال التحميره وسكينجبير، القزبور حبوب، الكمون، الخرقوم البلدي والملحه والابزار، وكاس ديال الزيت البلدية. انا سبق لي حضرت واحد الكمية وقلت نشارك معكم هذه الوصفة، زدت كمية اخرى. دابا انا مضاعفه هنايا المقادير. نتوما اي خضيره عندكم اللي شاطلك، واخا غير حبه من الخضر، تصوبوا بها هاد زعلوك او تكتوكه. المهم انا قطعت الخضرة على هذا الشكل، يمكن لكم ديروها نتوما في مربعات صغار، غير مطيشه تكون مغلبه كما كنصوبوا زعلوك، تكون مطيشه مغلبه على باقي الخضر. غادي ندير القزبور ومعدنوس، ونزيد العطريه كاملة. كنغلب انا قزبور حبوب مدقوق على اليد، كتعجبني البنه ديالو. وغادي ندير داك الكاس ديال الزيت البلدية. غير كنذكركم بان الكمية اللي مصوبه انا مضاعفه، يمكن لكم نتوما ديروا اللي متوفر لكم في الخضر. ضفت ليه المزاود على حسب الذوق، كيعجبني الحر. صافي غادي نسد عليها، ما كنضيف لهاش الماء ثلث ساعة. ها هي فاش كتوجد، فاش كنحل عليها كوكوط. شربوها كما كنديروا الزعلوك، شربوها من داك الماء صافي. وها هي الشهيوه واجدة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا على تتبعكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة. الى وصفه اخرى ان شاء الله.